ودحين في نفس الأشياء اللي كانت زمان وبزيادة عليها، مواقع التواصل الاجتماعي، الانترنت، ال social media، ال celebrities والمشاهير والتلفزيون، وكل الضغط هذا اللي بيخلي الواحدة لازم تحس انه هي لازم يكون شكلها شكل معين، ولازم يكون اسلوبها حياة، اسلوب حياتها اسلوب معين، وكأنه في صورة لازم هي تصير زيها.